أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. همزة سين زبر أس، تاغين زبر تغ، أستغفر في، أستغفي، را لام فيشرل، لام کڑا زبر لا، ها زبر ها، أستغفر الله. رابا زبر ربا يا زير بي، ربي. أستغفر الله ربي. ميم نون زير من، كاف لام فيش كل، لام زير لي، من كل، ذال ميم زبر زم، با واو دو زير بيو، واو زبر و، زنبيو. همزة زبر أه، تا واو فيشتو، با فيشبو، أتوب. همزة زير إيه، لام يا زبر لي، ها زير هي، إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه.